السلام عليكم خوتي وخواتاتي، لاباس عليكم؟ نتوما على خير؟ جينا المعرض الدولي للفلاحة مدينة مكناس. تبارك الله، عرفتي شحال ديال عامر مع اليوم الحد. اسمحوا لي على تنزعزع. دايرين واحد الناقة ديكور. جوج غرام شحال تيدير؟ 80 درهم. 80 درهم، 1600. جوج درهم. الزعفران الفرد ديال تيدير. عرفتي شحال كنت نجيب منه، كنا ساكنين في تازرت. هذه هي الزهرة ديالو. كنصور. شكرا. بندق. لا ما غنشدكش، ما نشدكش انت. هذه هي الحبة ديال الأركان، تتكون هكذا، من بعد هي تتقشر القشرة الفوقانية تتولي هكذا، من بعد عاوتاني تقشروها هكذا. أول حاجة تتكون خضرا بحال هكا، من بعد تتيبس تتولي هكذا، عاد هاك تيهرسوها هكا تتولي وتتولي الزيت. ها كيفاش يهرسوها. عامر معرض مدينة مكناس. راني خديت وعاود، راني رجعت نزيد ناخذ. شحال تبقى هادي؟ هذيك فيها 40 درهم. هادي 10 دراهم. 10 هي 4%. شنو هذا التمر مطحون؟ هذا المجهول خير. ناخذ هادي وناخذ هادي. دابا هادي راه الجهة الثانية. دابا هاد السنتين. ايوا. هذا فيه، هذا ديال الشحمه بشحال هذا؟ اكريش 70 درهم الكيلو. هي. خلي عادي 130. هي. هذا light بلا شحمه 140 درهم الكيلو. الزيت البلديه. البلدية بجوج. وهذه شحمه، سمن سمن. السمن هذه 40 درهم. هاد تيستون اللي بغيتي. فين عندكم المحل فاس؟ انا في رقم وزه. رقم السار عندكم شي سميه؟ عندنا حدا قهوة ديال لوليبري في رقم وزه، تما عندنا المحل حدا قهوة لوليبري. تيكون عندكم حتى العسل؟ ماشي داك كبيره. كبيرة 100 درهم، 90 الا بغيتي. لا لا، بصح عنده باش نقول شحال كيبقى هذا اللي بغينا ناخذ شي ثلاثه، وقد تاخذ شويه، 30، ناخذ ثلاثه، انا ناخذ ثلاثه. يورو 100 خويا مخلطه. شواهد. هذيك 70 درهم، 40 درهم. السمن. هاد تيستون اللي بغيتي تقول من هادشي مرحبا، نعطيك معلقه اللي بغيتي تقول. كاين هذيك زوين، ماشي غامل ولا شي حاجه، لا ريحته زوينه. بواطات جميع الاحجام. هذيك اللي في هذيك البريد. هذيك سميتها العطرشه. لا. العطرشه، وهذه السلميه، هذا الازير، هذا النعناع. هذه القامة وقيلا يابسة ولا شنو هي؟ هذه بحال القامة يابسة. نعناع، شوف اش من شكل ديال النعناع. عرفتي دقت عندهم هنا واحد العسل ديال الليمون رائع، عرفتي واحد المذاق غزال. هادو عندهم تعاونية في مدينة اليوسفيه. ها؟ تعاونية نحلة القنتور. ها لك والله ما سمعتك تقوليها. تعاونية نحلة القنتور باليوسفية، مرحبا بكم. الله. رواق 136. ها هو الرواق ديالهم هنا في معرض الفلاحة بمكناس. عندهم حتى حبوب اللقاح رائع، مزيان الحساسية. ولا شنو هذا؟ بروبوليس هذا عكبر. العنبر. عكبر. العكبر. أول مرة نسمع هذه السمية. النحلة انا كتجي النحلة. ديال النحلة، حتى هو النحلة. هذه الخلية ديال النحلة. الخلية. النحلة كاملة. ما شاء الله، ليش لي هذاك الكل شيء. مناعة، فقر الدم. شو ما شاء الله، انا ما غنشوفش. هذا تولي، شنو هذا؟ نعم. عسل الجرجير. جرجير، العسل الابيض. ابيض. غندخل نصور شوية هنا. ما شاء الله. فزنا بميدالية ذهبية البارح. مبروك عليكم. الله يبارك فيك. مبروك مبروك عليكم. الجودة ديال العسل. ديال العسل، شكرا. عرفتي رانا باش بديت هذاك دقتو، عرفتي سبحان الله العظيم، دابا باقي نسالي في حلقي. غزال ما شاء الله عليكم، مبروك عليكم. الله يبارك فيك. مبروك، تسهلوا. حتى بالنسبة للتنظيم. هذا الزبيب، حتى الزبيب من تاونات. كلشي تاونات، تاونات. وهذا شنو؟ هذا شنو خويا هنا؟ شنو هذا هنا؟ هذاك الدواء ديال النحل. كتشرب معلقه في الصباح على الريق ومعلقة مور العشاء. صغيرة ب 20، كبيرة ب 30. ديال البرد هذا. امين دور وشوف التليفون. الشريحة ديال تاونات. شريحة بلديه زوينه، شفتوه. عاقلي غير. 60 درهم ناخذ هادو بجوج، ديروا لنا في شي ميكرو. 65 درهم. الشريحة البلديه. راك عارف ما فيهاش عزيز. علاش ما تبقاش تقول هكاك؟ الله يجعل حمص. كاين كلشي السيارة. راه فيها صاحبي. تعاونيات. كاين السيارة. هاك هاك. ها المنديل الجبلي. شو على الزويته شحال كي الذهب ما شاء الله. شوية خويا هذيك صافي. هذا الزيت ديال الشيشاوه، النواحي ديال الصويره، ما بين مراكش والصويره. الزيت اللي دات الاولى هذا العام في المغرب هو الفلاحة. هاد العام. هذا العام. مبروك عليكم، مبروك عليكم. 2026. هيا هيا شتها، مبروك عليكم، تستاهلوا. دقت ما شاء الله، دقت الزيت. كنشاركوا في ابو ظبي. كنشاركوا في فرنسا. دوليا وطنيا ودوليا. كنشاركوا في اسطنبول. شوف الزيت كي الذهب. في اسطنبول. ما عندهم جوائز جوائز. هنايا في المغرب. تبارك وفي الله. اسطنبول. الصورة ديال سيدنا الله يبارك. مبروك عليكم، شو الزيت كي الذهب ما شاء الله. شكرا، الله يسخر، الله يعاونك اخويا السلام. امين. عندهم هنايا حبوب كسكسو. هادشي تيدار في الحريره، ياك؟ تيدار في الحريره اسكيف التعاونية ديالهم. حلو. الزرارة داروا في الخبز وفي الحريرة. شنو هذا؟ شنو هذا حبيبة؟ هذا ديال اليقطين والقرعه، الحمصه. محمصة. دار مع الشوربة الحوت والشوربه الجداد. الدجاج. انتم شماليين؟ شماليين. شوف، لا انت ما نشدلكش وجهك ولا كان نشد الزين لا لا، المغربي. واخا عادي. واخا تنشدلك وجهك. فين بلاصة في الشمال؟ الشمال العرايش. العرايش، هاي دا قصر كبير. هذه هي بربه. بربه. وشنو فاش دير بالبربه؟ شوفوها بعدا، كاينه تبارك الله عليها الزين الوطني، الزين المغربي. هذا كاين البذور الغاز. هاي. كسكس بذور الغاز. يا زين، عندكم تعاونية تما؟ بذور النبك. النبك، ما شاء بذور النبك. كسكس الخروب. تبارك الله ما شاء الله، عندهم الحبوب كاملة كاينه هنايا. هي التعاونية ديالها، هي هو الجوز ديالها، داك الشيء رائع. شوف اللي بغى الصحة ديالو ما يمشيش لداك الشيء ديال المعلبات. شوف تبارك الله المرأة المغربية شنو تتصنع، تبارك الله ما شاء الله. اللي بغى صحته يتبع هذا الشيء اللي هنا. ها بيت النعم. نشوف. هي انا ما قلت لها والو، انا ما بغيت نوريك شي حاجه، انا ما بغيت ندير لك شي حاجة. نهار نشوفو انتيا وانا مريض ما نبدل ليا خدمه، نبدل ليا كل اللي بغيتي. خليني انا. شحال اختي سمحي لي، شحال تيدير بيض النعام؟ ها؟ 6000 ريال. 6000 ريال، 6000 البيض النعامه. صافي تلاقيتي ذاك النهار الرواية اللي كانت شي حاجة، ما عرفنا الشيطونه، ما عرفنا سميتو. الناس ديال قلميمة. حسبها، شوف الشوطلي، شوف. هذا النبك. النبك تيديروه املو ديال النبك. واش رابحين؟ املو د الخروب. دابا خاص هادشي تردو بعدا لبلاصتو وتحسبو، شوف واش ربحتي شحال ولا ما ربحنا، جيتي تدور. ها هو الخروب. داكشي علاش. هادو مخبريات تديروا الارسال لجميع المدن في المغرب. ان شاء الله تعالى. حتى عطيني التليفون، حط لي التليفون هنايا باش اللي بغاة، اللي شاف في اليوتيوب، حطها حطها حطها. هي هاي. مرحبا. اللي بغاها هي اللي هنا، اللي شاف الفيديو يدير ليهم هنايا، واللي بغى اي حاجة انا غادي نصورها، اللي بغى اي حاجة يرسلوها ليه. تيديروا الارسال المغرب كامل. كاينه النيره الزرقاء، ها هي املو. شنو هذا؟ شنو هذا؟ العلك، ماشي العلك، ماشي العلك. المسكه. لا. اللبان. اللبان الدكر. اللبان الدكر. هذه النيره الزرقاء، شحال تدير هذه النيره الزرقاء؟ 50 درهم. هادو كريمات وزيوت. غتحيدي لها هاد القرعة هادي باش نصورها، باش اللي بغى شي حاجة حيدي لها القرعة هادي. زيوت وهذا. زيت الخروع. خروع. زيت اركان. اركان. لا، هذا اللوجه هادشي. أيه. زيت الحبة السوداء ممكن هذه تكاد هي وزيت الحلبه. زيت الحلبة السوداء. الحبة السوداء والحلبه. هذه الماكلة والتجميل. اي، بجوج، والشعر. هادو مخمريات، فيهم واحد الريحة تيكونوا، انا فايته مجرباهم، فيهم واحد الريحة زوينة طيبه، فايته كاين جربتهم. املو بانواعه. املو بالانواع ديالو كاينه. ها هو. هذه هي، شحال تدير هذا ال pack كامل؟ هذا ال pack كيدير 250 درهم. 250 درهم. خاص بالناس ديال الصيام. خاص بالناس ديال الصوم. ديال الصيام، ديال الصيام. المعرض. المعرض. كيدير 270 درهم. كاينين هما في المعرض الدولي للفلاحه بمدينة مكناس. جودي كاع ديال الجنوب. اسمح لي شويه، اسمح لي شوية باش نبين سميتو. ها هي عندهم 381، اللي بغى يجي عندهم يشري شي حاجه. هذا فيه ثلاثة د les goûts. واحد فيه الزنجلان وحبة حلاوة وزيت العود والنبك والخروب. زوين للناس اللي عندهم امراض الجهاز الهضمي. الهضمي. كلهم كاع، ولكن هذا بزاف. هذاك بزاف. هذا الملكي الفاخر. فيه اركان واللوز والنبك والخروب. الخروب. وهذا الشكلاط اللي كنقولوا ليه زوين للدراري الصغار الصغار. والرياضيين، فيه البروتين بزاف زايد. بزاف. زايد زايد، فيه كاوكاو وخروب والنبك وزيت العود، شي حاجة مزيانه. وهذا مضاد للجلوتين ومضاد للانسولين، الناس اللي عندهم اللي عندهم حساسية الانسولين، الناس ال diabète، الناس ديال السكر زوين ليهم، الناس اللي عندهم حساسية الجلوتين زوين ليهم. راه خدينا به جائزة لاله المتعاونه. لا تعالي. لا تعالي علي شويه، ها هي. العام الماضي مع الدكتور، مع السي السعدي وزير كاتب الدولة في وزارة الصناعة التقليديه. ديال شنو السنه؟ ها هما، اي واحد بغى هاد المنتوجات اللي عجبتكم هنايا يتصل بهم ويصيفطوها لكم في اي مدينة كاينين نتوما. كاين مورد الخدود. شنو هذا؟ مورد الخدود حتى هو. ياه، مورد، زوين. مورد الخدود. هادي شنو؟ غسول الوجه. الغسول، غسول غا ديال صحراوي. ديال الوجه. ديال الوجه. هادو منتجات صحراويه. بالنسبة للنيره انا وريتها لكم. لبان الذكر، لبان الذكر تيتصلح للبخور، تيتصلح للتجميل، زويون بزاف. هما التعاونية هنايا، راسلوهم في الهاتف. ديالهم وغادي يصيفطوا لكم في اي مدينة واي طلب ديالكم. تحطوا لكم، طلبوهم في واتساب وغادي يصيفطوا لكم صور ديال اي حاجة بغيتوها، وسالوهم على اي حاجة الا كانت عندهم غادي يوفروها لكم. الدجاج الاسود. هادو هو الدجاج اللي فيه الصوفه. لا قطيطات مشوش قطيطات مبغاش يسكت. شوفي كي داير شحال زوين ال caniche. يعني عتروس لا اللحية عندي، شي اللحية شي تبارك الله. اي يا نعس شي اللحية ديالته. المعرض الدولي للفلاحة. هذا السمان. تاكل قنية. غنبدا نفيلمي عافاك وقع، اسمح ليا. لا تقصر رجلك، طيب لك سنانك. هذه البقرة. داروا المروحة وخايفة لا تسخف. القريرة ناعسين. هادو غير البقرات اللي كيولدو. سمحوا ليا. واو. هذه حليب. هي ندوز نصور الله يرحم والديك. الله يجزيك بالخير، اسمح لي. كرامي. ما شاء الله. ما بغاش يشوف فينا كاع، دور عندنا دور. ما بغاش كاع يشوف فينا. السردين. البقر. المعرض الدولي للفلاحة مدينة مكناس. هاد الآلات هادو بهم تيحلبوا البقر. هادي تيديروها في تيدي ديال البقرة، تيحلبوا بها هادي. البقرة الصناعية هادو تيديروا فيهم الحليب، تنقولوا له حنايا اللاطا، اللاطا ديال الحليب. بقرة اصطناعية. في الفيديو تلقاو البقر الحقيقي. ما شاء الله تبارك الله. هي جاي عندك يطيح لنا هاد الكرياج. لا، المعرض الدولي بمدينة مكناس. ما شاء الله، صور ما شاء الله. تبارك الله الخير. شنو هي دابا؟ سطات. هاي سطات ديال سطات. تبارك الله. شحال تيدير دابا هذا؟ شحال تيدير اخويا؟ شحال تيدير هذا؟ تيتباعش؟ رباعيات، رباعي. ما شاء الله. تبارك الله. شحال؟ الله يبارك. ما شاء الله ما شاء الله. ديالنا هذا المغرب. الله يحفظك. تبارك الله. شنو هادو معروفين؟ هادو هنايا. دمان، لا واحد ديال دمان. هذا ديال اش البلاصة هذا؟ الرشيديه. واو تبارك الله ما شاء الله. سامحي لي اختي ندوز نصور. الريش تنقصتي كيقولوا لهم ميديك ما كيعرفوهاش. لا حنا عارفين، حنا راه ساكنين. معروفة صحاب التفاح. هذه حوليه ولا حولي؟ ولا هادو ما عندهمش قرون. ما شاء الله ما شاء الله. شحال تيديروا دابا تبارك الله هادي؟ 10000 درهم والوحدة. وما تيكونش عندها الصفرة ولا الزيتونه. الزيتونه دابا هادي متزوزه وهاديك باقية. خروف، هادي خروف، خروف. تبارك الله. تبيع هذاك. ايوا القبل هادو ان شاء الله. وهذاك حتى هو حولي. هذا اللي عندك نتايا. مزازات زوين هادشي. هو جدي المعيزات ناعسين هادي. شو على جدي تبارك الله ناعس. دجاج لهيه ولا شنو؟ هاتي نشد المعيزات. هيا ناعس. تياكلوا كويتك شحال زوينين كيعجبوني انا. هذه عرفتها، هذه تيقولوا لها البريصه. هذه دابا تتخرج، هذه تتخرج البال بعد ما تيحصدوا الزرع تيبقى التبن وتتردوا بال. هادو ما عرفتهمش شنو هادو. ما عرفت ليش يصلحوا هادو، قالوا تيتعمروا بالماء ولا بشي حاجة. هادو التراكتور. فيهم من الحجم الصغير غادي يكبر الحجم حتى قال اضخم تراكتور هو هذا. شوف تبارك الله قداش كبير. مالك يا ولدي؟ عندك كتصور بالالوان، كاينين فيهم الخضر وكاينين فيهم هذا في اللون الاخضر، حتى هما فيهم الحجم الكبير والصغير. الدراجات ديالهم باش يحرثوا، باش يحرث التراكتور. هنا بالمعرض ديال مكناس، معرض دولي للفلاحة. حتى هادي وقيلا بريصة ولا ما عرفت. عارفه انا غير التراكتور بجميع الاحجام بالالوان. يا القطيطه يا القطيطه. هادي تتهز شي حاجة دايرة بحال التراكس. تبارك الله، خصك الا بغيتي تكملي كله خصك سيمانه. هو اصلا تيكون فيه 8 ايام. ما تيتباعوش غير التراكتور، تيجي يتباعوا حتى السيارات. ها هما السيارات. تبارك الله راه حتى لهيه لداخل، غير انا غادي غير هنايا عامر عامر تبارك الله. خاصك تجي من الصباح وانتي هنايا. الا بغى الواحد يشوف كامل يجي الصباح كامل. غادي نقول لكم بسلامه عليكم حتى فيديو واحد اخر جديد ان شاء الله. و لاناش اللي بغى يجي يشوف هنايا اللي ما شافوش هاد العام، اليوم الحد انا كاينه هنا اليوم الحد، باقي غدا الاثنين والثلاث عاد غادي يسالي المعرض. واللي ما شافوه هاد العام يشوفوا العام الجاي. رائع زوين، استمتعنا بزاف هنايا وزوين بزاف بزاف، عجبني انا الحال. صور ساريج السواني دا المعرض، خرجنا من المعرض وجينا ليه ما بعيدش بزاف، خطوات تيصفروا صافي. سلام الناس. معرض جا حدا شاري السواني. ما تنشوف والو، سمحوا لي انا ما كنت ما تنشوف شي حاجة، لان هاد التمثال انا الشمس ضاربه ليا في وجهي في عينيا. بقات الحال لا سيرتي علاش؟ ملي كيرديتي حوايج اجي غير هنا. عامر ساريج السواني مدينة مكناس، مدينة السمانية. شو تبارك الله فيه واحد الفصل داخل. هذه ساحة الهديم. مكناس. مقابل الفراجه ما تسويها الصدقة، لا حقيقة حنا نسرو لهم الصلاة ولا الصدقة. هادي ما تبقايش تبقينا فيها. في العودان، العود الصغيور تيتصوروا الناس هنا فيه. كاينه نقاشات اللي تينقش الحنة.